السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي وأخواتي، أهلا بكم في قناتي في الصحيح معولة. أتمنى أن تكونوا بخير دائما يا رب العالمين. أقدم إليكم اليوم تفسير رؤية إتمام الوضوء في المنام. بالنسبة للبنت العزباء، هي الرؤية تعني بالفرج القريب وزوال المشاكل وتحقيق أمنيتها واستجابة لدعواتها وبشرى لها بالزواج عن قريب بإذن الله. بالنسبة للسيدة المتزوجة، يعني انتهاء مشاكلها الزوجية، وإذا كانت بتريد إنجاب في الواقع فهي بشرى لها بأن الله سوف يستجيب دعائها ويرزقها بالمولود الجديد بإذن الله. بالنسبة للمرأة الحامل، هي بشرى لها بأن الولادة سوف تكون سهلة وأن مولودها سوف يكون في صحة وعافية بإذن الله وتحقيق لأمنيتها واستجابة لدعوتها. بالنسبة للسيدة المطلقة أو الأرملة، هي بتدل الرؤية على حل مشكلتها وإزالة الصعوبات والعقوبات والأزمات الموجودة في حياتها. الرؤية تعني لها الخير، والرؤية تعني صلاح الأحوال بإذن الله، وإن الله سوف يعوضها ما فاتها من حياتها السابقة. بالنسبة للمرأة المطلقة، وتعني لها إنها ستواجه شريك حياتها ذو أخلاق عالية بأمر الله تعالى. بالنسبة الرجل الأعزب، بتعني الرؤية إنه سوف يتزوج من امرأة صالحة تقية جميلة، والرؤية تعني انتهاء مشاكله وانتهاء أحزانه، وإن الله يعني سوف يرزقه قريبا بإذن الله. أحبابي وأخواتي، أتمنى أن يكون التفسير قد أفادكم. لو مش مشترك في القناة، من فضلك اشترك وفعل زر الجرس، اختار الكل والضغط على زر اللايك ليصلكم كل جديد. تحياتي لكم جميعا.